السلام عليكم. ما طلعت الكاميرا تصور من الاول، في نقطة راح احكي لكم اياها. هذه ارقاب الخروف راح اسويها اليوم في طاجين. الخطوة الأولى اللي عملتها الكاميرا ما صورتها، اللي هم غسلتهم بمي وملح، حطيتهم على المنشف ينشفوا، وحاليا راح اسوي معاكم الخطوة الثانية. الخطوة الثانية بعد ما ينشفوا انا تأكدت انهم هم ناشفين خلاص، راح احط شوية ملح وفلفل اسود، وراح احط الهيل المطحون وكليل الجبل برضو، وراح احركهم زي ما انتم شايفين. بعد ما خلطتهم حطيتهم على الغاز شوية زيت في المقلة، خليته لعند ما يسخن، نزلت عليه طروف اللحمة، راح انتظر عليه واقلبهم، مع التقليب طبعا، لا تنسوا التقليب. وهذا الزيت يلزمني، الزيت هذا والعصارة اللي تلزم اللحمة تلزمني، راح اسوي فيها شغلة بعدين راح اوريكم اياها. هيك زي ما انتم شايفين حاليا هذا اللون اللي انا بدي اياه، بالطريقه هذه باللون انا اللي بدي اياه يكون بالدرجه هذه. هيك خلاص راح اشيلهم على جنب. حضرنا الصوص، هذا الصوص اللي حضرنا الصوص. طبعا الصوص حضرناه من الهيل المطحون والفلفل الاسود والملح وكليل وثوم ودبس الرمان زي ما انتم شايفين هيك قدامكم. راح امسك، انا افضل بالايد احسن لي طبعا، راح امسك وادهن اللحمه كلها. عملناهم كلهم بالصوص اللي احنا عملناه، حطيناهم في الصينيه زي ما انتم شايفين. راح احط فوق منهم الخضار اللي انا مختاره، اللي هو بطاطا وفلفل وطماطم وليمون وبصل. حاط البصل زي ما هو هيك، بس عباره اني منظفه من القشور. بعد ما حطيت الخضار اللي فوق منها راح احط شويه ميه فوق منها، بس ايش عشان استفيد من الصوص اللي انا عملته. رحت حطيت الميه فوق الصوص ونزلت فوق منها زي ما انتم شايفين عشان استفيد من الصوص. بعد هيك اسكرها بقزير واحطها بفرن درجة حرارة زي ما قلنا 200 على حسب الفرن اللي عنده. طبعا انا راح اخليها عندي 200 لمدة ساعة، وكل واحد على حسب الفرن اللي عنده. لا تنسوا تغطوها بقزير. هنا لوقت نحضر الرز، هذا الزيت والصوص تبع اللحمة اللي قلت لكم راح نستفيد منه بعدين، راح انزله حاليا في الطنجرة عشان راح اعمل عليه الرز بالتتبيلة اللي عملنا عليها اللحمة. رز وصفيته من المية، راح انزله فوق الزيت. بعد ما حركتهم راح انزل عليهم التوابل. طبعا التوابل اختياريه، انا راح احط شيبه وهيل وورق غار وفلفل اسود وقرفه، راح انزلهم في الحافظه واحطهم عشان يعطوا الطعم اللي بدي اياه. كل التوابل سكرت عليهم، سقطتهم في الطنجره وحطيت عليهم المي. يا ويلي كنا ناسيين الملح بالطبخه. راح نحط رشه الملح، رشه مش كيلو، رشه ملح. زي ما انتم شايفين هذا صار الشكل النهائي للصينية اللي احنا عملناها، والشكل النهائي للرز. اتمنى انكم تجربوها، ان شاء الله راح تعجبكم. صحة وهنا عليكم.